السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا فيديو جديد من قناة ميكو. طبعا اليوم عندنا زومبي ضد الطبيعة، زومبي ضد الطبيعة صحيح، ونباتات ضد الزومبي اثنيناتهم. وطبعا يا شباب حسين واحمد احمد اتش بي مبروك عليكم، كتبت اساميكم على اللوحات، واللي يريد يكتب اسمه على اللوحات همينه بس خل يكتب اسمه، يعني نقول يعني هي ماينكرافت يعني اكتب اسمه على اللوحات مال ماينكرافت وبس. وهسه خلينا نلعب لعبة زومبي ضد الطبيعة. انا اسمها زومبي ضد الطبيعة. طبعا فاتح هاي الجو، عندي تقنية شقاقية. شوف لا اوكي، دوس على هاي. هنا التقنية شايفيها هذا، دوسن عليه. عندي تقنية إلي شقاقية. لا موت، لا يلا خلينا نلعب هاي اللعبة. قلت راح اخسر لكن بسرعة. اوف والله انا جبت لي منه واحد مسيح. طبعا هاي الجوال طبعا تتذكر اللي جنبه هذا شوف. يعني أنا أرفع حوالي مشكور على الفلوس. هاي يلا وزيد هنا هنا. ونروح على المهمة الثانية ندوس. طبعا هي هاي عندي تقنية خرافية، يعني الفاتحة بس حاسبة جوال ايش، عندي تقنية خرافية. قطيت 3000 فلوس، مو اي 3000 يجي مو بس كفرت. هنا جو ما
فشباب اللي يشوف هاي 11 الجوا اللي علمنا جوا، هاي 11 لو صارت 50 اشتري لي هدية، بس هاي الهدية ما ادري شنو يعني. واحد يار اشتري هدية واحد. طبعا راح اعرفكم ويا اللعبة. صار بالقماز باعوا، هذا عليمنا كلش. ونجي هنا ألعبكم هي اللعبة مرة ثانية. طبعا شباب انتوا عليكم من تسوون هاي التشكيلة اللي على اليسرى كلها، باردتم كيفكم وين تحطونها، لاني انا هيك احطها. طبعا شباب هاي المرة جاب الصوت ايه طبعا شباب إذا بدنا بعد استراتيجيات عندي أو اقترح. هاي مرة هم أنا بسطر.
شباب راح اوقف الفيديو على مود اشوفكم بس الهجمة القوية الاخر عليك. وطبعا يا شباب هاي الهجمة القوية راح تصير. هذا هنا انا ابو الاحمر ايه هسه بقول ما بيحاول تقول يلا عمل الفيديو. طبعا شوفوا انا بسط الاثنين بيجوا وياهم هذا اللي قاموا كان ما اعرف اجا لهم شباب اجا بسرعة رحمه اجا الرومان. طبعا الهجمة الأخيرة الهجمة الأخيرة وبس. هو كان بالفيديو، اتمنى لايك والاشتراك بالقناة ويلا باي.